ملك الكوميديا لم يبكي حين أتى بل ابتسم ليرسم ملامح البهجة على وجه أبيه المصفر قلقا وأمه المتعبة. جاء محمد ليحمد الأبوين ربهما على نعمه. جاء بزر القعدة ومدلل العائلة، فأهلا بك في عالمنا من أصل بلد الشقاء إلى بلد الحضارة. قنبر علي المزينة بجمال تفاصيلها وكرم الجيران وغيرة سكانها على بعضهم البعض، والمميزة بوفاء أبنائها ناجي العبايتي، سعد أبو عانة، تمضي أيام الصبا بهوادة بين الدومنة والطاولي وصوت القبنشي الأسطوري وناظم الغزال العبقري. دموع بياض فقد الولد ليلة ليلة ليلة، وردت عيني يمرها النوم يا غاتي.